وين هنادي يا ماي؟ هنادي هنا اهي. هنا عاشت زهرة السينما المصرية زهرة العلا. عاشت في الفيلا دي مع زوجها المخرج حسن الصيفي وبناتها أمل ومنال. الفيلا موجودة في مصر الجديدة، وزي ما انتم شايفين حاجة كده راقية معمولة بمزاج، واعتقد ان هي ما تغيرش فيها حاجة. انا طبعا ما اقدرش ادخل اصورها دلوقتي من جوه لان هي اتباعت من فترة طويلة وعايش فيها ناس دلوقتي، فصعب الصراحة ادخل اصورها لكم من جوه. زهرة العلا ما عليهاش كلام كتير او جدل كتير في تاريخها الفني، ولكن تاريخها الفني كبير جدا سواء مسرح او تلفزيون. كانت من مواليد اسكندريه وكانت عايشه في اسكندريه، ومن صغرها وهي عندها هوايه التمثيل. والدها كان بيشجعها جدا وكان واقف معاها ان هو يحقق لها حلمها، وكانوا بيتنقلوا كتير من محافظه للتانيه لحد ما استقروا في القاهره. ومن هنا جت فرصه زهرة العلا، ودخلت معهد الفنون المسرحيه واتعلمت على ايد اساتذه كبار جدا، من ضمنهم واللي شجعها واللي تبناها فنيا الفنان يوسف بيك وهبي، واللي كان اصلا صديق للعائله. وعملت ادوار كتير في المسرح وعملت ادوار كتير في الافلام، ومن اشهرهم فيلم دعاء الكروان، وين هنادي يا ماي هي كانت طالعه بدور هنادي، وفيلم الوساده الخاليه، وفيلم اسماعيل ياسين في الاسطول، وغيرهم كتير من الافلام. اتجوزت زهرة العلا اكتر من مره من قريبها، واللي جوازهم ما استمرش كتير وانفصلت علشان هو ما كانش موافق ان هي تمثل. المره الثانيه من الفنان صلاح ذو الفقار، وجوازهم ما استمرش سنه. والمره الثالثه كانت من المخرج حسن الصيفي، وده جوازهم استمر اكتر من 40 سنه، وخلفت بناتها امل ومنال وعاشوا في الفيلا دي. زهرة العلا قررت الاعتزال بعد مشوار فني طويل جدا، وكلنا شفنا مراحل عمرها من اول وهي صغيره لحد ما كبرت في السن. ولكن هي قررت الاعتزال بعد ما راحت حجت ورجعت، واكدت على قرار الاعتزال بعد ما اصيبت بجلطه. قررت وقتها ان هي مش هتمثل تاني، وتوفت زهرة العلا يوم 18 ديسمبر 2013. رحم الله زهرة السينما المصرية والفنانة الجميلة زهرة العلا. وبس كده، دي كانت حكايتنا النهارده من حكاية هنا عاش. يا رب يكون عجبكم الحكايه. لو عجبتكم الحكايه لايكات كتير وفولو شير على قد ما تقدروا، واستنوني في الفيديو الجاي. انا ياسمين الجلاد، سلام.